رياضيا اصابه. نعم أو لا ساعة؟ بالغه هي، علاش لا؟ علاش لا؟ هو لاعب يعني علاش لا مع محبوب. نعم. محبوب بلايلي، الناس يحبوه برشا، معناتها les espérantistes الكل معناها دون استثناء يمنوا بموهبته، يعرفوا شنو اللي يقدم للفريق. معناتها ينجم يكون acte humanitaire معناها ممتاز جدا، لكن ادارة الترجي تفكر في الانسانيه، اعتراف بالجميل، OK، اما فما le côté توا في معناتها sportif et financier، اكيد معناها باش تصير محادثات، ونتصور اللي معناها بين البلايلي والترجي معناتها يتلقى الحل. يتلقى انا الحل سالتك نتصور. نحطك في بلاصة مسؤول، نعاود نقول لك هاو السؤال كيما هو. أي. تعاود البلايلي في الظروف هذه الكل؟ نعاود. نعم. ب des conditions تكون معقولة ومعناتها مرحب بها من الطرفين. عندنا الراي وعندنا الراي الاخر. هاي يا نادر، شنو رايك؟ لا، انا حسب رايي تقوم بالواجب الانساني معه كلاعب عندك، وعندك عقد حاليا ينتهي 30 جوان. انا كان جيت مسؤول ما نجددلوش. علاش؟ شنو ما الأسباب؟ نجددلوش لاسباب عديده، لاسباب عديده. بالنسبة لي انا عمل ligaments croisés، donc تحب له برشا مش يطول. هو déjà هاو المدة اللي تعدات يا اخي تفاتحوه كيما هو اللاعب لما كان في موقف قوة رفض انه يجدد. كيف كيف النادي كي يبدا زاد في موقف قوة ينجم هو يملي شروطه. هذيك هي الكره. معلومة هذه، رفض شوف يجدد يوسف البلايلي. شوف الكره دي شنو، تي مش بوه خرج وقال ماشي المولديه سنة ولا عام؟ اي، من بعد رجع في وكملنا كلامه هذاك، ما مش يعني بوه يتكلم اللي يحب ويرجع كلامه. قال لك يا خويا مانيش انا شكون هذاك تكلمت في تحمل مسؤولية الصحيفة بو اللي كان حاجة هو مش هو حاجة هو معناها تكلم. مش لا علينا. ما عليناش. انا حسب رايي بعد ligaments croisés مع طبيعة اللاعب في التحضيرات ديما يكون متاخر، ديما ما يحضرش في التحضيرات ديما، والفترة هذه صعبة جدا. مع المعطيات هذه الكل ما نجددلوش من الان، نبحث على البديل.